خوتنا ما ماركيتوش عفسه المواقع تاع اللي منا ومنا يخرجوا يقول لك حنا الجزائر داتنا عنابه، والجزائر داتنا تبسه، والجزائر داتنا العلمه، داتنا جيجل، داتنا بجايه. وجا الامريكا يقول لك داونا بشار، داونا تندوف، وداونا كدا. شوفوا، حنا رانا مع هذوك اللي من هيك، حنا رانا نسترجعوا في الاراضي تاعنا. قريبا ان شاء الله راح نرجعوا 75 ولايه، والاراضي ان شاء الله هذوك راح نسموهم باسم الشهداء، هذوك اللي راكم تعايروا فيها، اللي راكم تهضروا على الجماجم تاعهم. باذن الله الولايات كاع هذوك راح نسموهم باسم الشهداء ان شاء الله، ونخليه لكم عبره، عبره لهذوك اللي اصحاب الهوك، اصحاب الزريبه. وانتم جيراننا اللي منا قادروا رواحكم، على خاطر عنابه ماشي تاعكم وحاجه ما تاعكم. حنا جبنا نهار كان يحارب وكان يجاهد على الوطن، هذوما على الوطن تاعنا. كانوا جدودكم كانوا يلعبوا في تيرسي، كانوا يلعبوا في الكارطه ويخمروا مع الجماعه، مع فرنسا، ويتفرجوا في الجزائر ويموتوا. ريحوا عقلهم. حنا ما نسمحوش في البلاد نتاعنا. 50 مليون جزائري كاع نضحيو على جال بلادنا. نهضر على الناس المخلصين، ماشي الخونه، زيطوط وصحابو هادو، امر ديزار وهذاك اللي عنده داني طوال كافي، هذا اللي نهار كامل تاع الجزائر مورا الطهاري. هذوك كاع خوانه، هذوك ماشي جزائريين، هذوك شربوا من الزيزه تاع فرنسا، هذوك ولاد فرنسا. حنا نهضروا على les Algériens. تشوفني تعرفني بلي جزائري. خويا العزيز، انا نكافح على جال بلادي، ولادي كاع اللي انا نعلمهم حب الوطن هذايا. حد ما تقوليش واش عطاتك الجزائر، ما عطاتني والو، mais عطاتني الامن هنا في البلاد هذه. تحيا الجزائر والمجد والخلود للشهداء الابرار. ويحيى عمي تبون راهو ماشي في الصواب، رانا معاه. ويحيى عمي جنقريحه القدام، عمي جنقريحه متحلم هذوك المراكب اغبياء الصوص ما يقدرولناش. الامارات ما يقدرولناش، خخلصه هذيك تاعهم خخلصه ما يقدرولناش. حنا في بلادنا عندنا 12 مليون جزائري، 12 مليون حتى فيهم في بلادها. السلام عليكم.